ها هلو. اليوم نحكي على التيك توك، التطبيق السخيف، التطبيق الزربة. وأول نقطة سهولة استخدامه. ولو نجي على التطبيق التيك توك، مجرد تصفح لي فوق، وهذا الشيء راح يخليك تقتل وقت على شيء تافه وما بي أي فائدة. وثاني نقطة محتوى مكرر أو مسروق. أغلب المحتويات على التيك توك خالية من الإبداع، إلا يعني موجودة كم قناة وهم تقليدي، يعني ماكو شيء جديد، ماكو شيء جديد، ما يضيف لك شيء جديد. ماكو صانع محتوى على تيك توك، ما نقول ماكو، بس اغلبها مكرر. ماكو ما تحس واحد يعني يتعب على المحتوى مالته. ثالث نقطة، وهاي وانا جاي اصور ضفتها، المحتوى السخيف هو الرائج. ليش؟ لان المحتوى السخيف الخوارزمية مال تيك توك تقول لك تنشر محتوى سخيف ادعمك، عطى like. وهسه راح اشوفكم اكو عندي مقطع بالتيك توك انا خافيه، تمام؟ مقطع سخيف كلش، تمام؟ وصاعد عندي، نشرت يعني مقطع اسطوري، يعني مقطع حلو اسطوري، ما صعد. تيك توك يقول لك لا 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 لا، اسطوري حلو ما صعده، محتوى سخيف نصعده. رابع نقطة، ما بي dislike، ما عندك حرية تعبر عليه، ضاربين الحرية مال الرأي مالتك بالقندرة. هسه واحد يجي يقول ليش يعني ال dislike مهم؟ ال dislike مهم، مثلا واحد مقدم لي محتوى والمحتوى مالته زربة، 3 دقائق، 8 دقائق، 10 دقائق، المحتوى زربة. من اشوف هذا المحتوى زربة واعطيه dislike، من يجي غيري ما راح يكمل المحتوى. رابع نقطة، ما يحترم رأيك. إذا شفت محتوى ما عجبك وانطيته لا يهمني، يرجع يعرضه إلك. ماخذ قانون، تريد أرنب هاك أرنب، تريد غزال هاك أرنب. خامس نقطة وهي الأهم، بثوث التيك توك الإباحية. أغلب البثوث تلقاها إباحية وتستغل شهوة الأطفال. هاي أغلب البثوث مالته، وهاي طامة كبرى، هاي تأثر على أخلاق الطفل، مشكلة. سادس نقطة، المجتمع اللي بيه أغلبه garbage، أغلبه garbage يا أخي. المجتمع ماكو هيك مجتمع، ماكو هيك مجتمع، garbage وزبالة وتعبان أغلبه، إلا اللهم يعني شوية قليلين بيه زينين، وأطفال بيه هواي أطفال. النقطة السابعة مدري الثامنة، إذا حبيت محتوى علي، تمام؟ أنا اليوم حبيت محتوى علي وأعطيته like، ما يقترح لي التيك توك، النظام مالته والخوارزمية ما يقترح لي. كل تقريبا 20 تصفح يطلع لي المحتوى اللي أنا حبيته، وهذا الشيء مو زين. الخوارزمية مالته كلش وزر لا يهمني مخلينه هيك كلاوات، يعني مخلينه وجوده وعدم وجوده ما يفرق. النقطة التاسعة، ثلث المشاهير اللي عليه عبارة عن مجادية. الله عليك انطيني like، امشي عليك العباس انطيني like، العباس عليك وانطوني like. أو تلقى واحد معاقة والفيديوهات مالته والله هذا مو فلتر، والقرآن هذا مو فلتر، أنا معوق، أنا معوق، والله العظيم أنا معوق. العباس عليك انطيني like، بروح امك انطيني like. جدوى، يشجع على الجدوى، تمام؟ او تلقى المحتويات اغراء الشباب، اللي هي هواي اللي يستعرضون جسمهم، والمحتوى مالتهم عبارة عن طور. ونقطة اضافية، التيك توك غير ربحي، غير ربحي. حتى البثوث مالته يقول لك الناس تدعمك. المنصة الوحيدة اللي على التيك توك تعتمد على صانع المحتوى، يعتمد على البثوث المباشرة اللي أغلب مشاهيرها garbage، يصعدون بنات وأحكام وكلاوات والناس تدعمهم. ما أعرف ليش تدعمهم، تدعم واحد يخلي على وجهه طحين، ما أعرف ليش يدعمه، أو واحد مصعد حبيبي والله، إيه، ويدعموهم. ما أعرف الناس ليش تعطي فلوس. يعني أنت تدعم 600 أو خلينا نقول 50 دولار، تدعم على واحدة تقول آخ بشرفك، بشرفك، يعني عقلك وين؟ يا أخي موجود الواقع، بلاش تسمع الأهل الصبح. آخ. I hoped today might be a good day. Hope is a dangerous thing. There's only one way this war ends. Last man standing.